السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله جميع أوقاتكم بكل خير. مرحبا بكم في قناة صيانة الحاسب والدعم الفني والشبكات. شرح اليوم كيفية تحميل نظام تشغيل باروت بإذن الله، وكيفية تنصيبه. طبعا تكتب هنا باروت او اس ريتنج سيستم يعني، ثم تجي هنا الخيار الأول باروت سيكوريتي، تمام. ثم تجي هنا داونلود، ثم تختار اي خيارات، مثلا تبغى اي دي يعني ايزو كدي، او تبغى او اف اي على طول تشغله في الفيرتشوال بوكس اعتقد. نعم فيرتشوال بوكس او في فيرتشوال بوكس، نعم. وعندنا بعض التوزيعات الثانية باشكال متنوعة. انا نبغى نحمل الافتراضي الديفولت. تجي هنا حجمه 1 جيجا، 1 جيجا و8.800 ميجا، تمام. ثم تضغط هنا دايركت داونلود، راح يتحمل معك دايركت. يقول لك وين تحفظ المكان اللي تبغى تحفظ فيه نظام التشغيل. طبعا نحن نحمل نظام، فلذا ما راح نحمله مرة ثاني. ثم نروح الى الفيرموير. طبعا بامكانك انك تحمل الفيرتشوال بوكس كيفك، او بامكانك انك تستخدم خاصية الهايبر في الموجودة في ويندوز. تجي هنا create new virtual machine، ثم next، ثم هنا تختار نظام التشغيل. بامكانك تختار او تختاره لاحقا. نروح المكان اللي حفظنا فيه الملف او نظام التشغيل بلا صح. هذا هو. ثم next، نقول لينكس، ثم مش موجود. ثم next، نكتب هنا الاسم، ثم next. نتحدد تخزين كم يكون، 60 نقول، او اي سعة تحتاجها انت. هنا بامكانك انك تعدل الرام هنا 2، والبروسيس معالج، والشبكة بامكانك تخليها بريدج والى اخره. فينيش، ثم نشغله. تجي هنا باور اوف ذيس فيرتشوال ماشين، تشغيل 2 ثواني. ثم install عملية التحميل. حلو. نختار اللغة الإنجليزية. بإمكانك تختار أي لغة ثانية، تختار أي دولة كيفك أنت. أمريكان كيبورد. عملية التحميل مستمرة.
ثواني فقط. جالس يتحمل. هنا يقول لك حط الباسورد وارجع اكتبه من جديد. حط الباسورد، ثم هنا نرجع نكتب الباسورد مرة ثانية. ننزل شوية، نرجع هنا نكتب الباسورد مرة ثانية. continue. name. اختار اي اسم. اذا ما ضبط نعيد نكتب مرة ثانية. اوكي. نكتب الباسورد زي يكون رجع هنا باسورد مرة ثانية. نعيده. السلكت المنطقة، اختار اي منطقة تبغاها طبعا على حسب الدولة اللي اخترتها. ثواني. continue. اختار الثاني. continue. partition. continue. اذا ما ضبط نرجع نعطيه change. continue. ثواني. عملية التحميل الآن، تحميل النظام راح يمكن تأخذ وقت. إذا راح نوقف الفيديو بعدها نكمل. ثواني ويتحمل معنا ويكتمل التحميل. وصل حتى هنا. طبعا بإمكانكم الانضمام إلى قناة إلى جروب مجموعة صيانة الحاسب والدعم الفني، واستفادة من المجموعة في حل مشاكلكم سواء كان في التحميلات وغيرها. أيضا جلس يحمل. حط ياس ثم continue واختار المسار الثاني أو الخيار الثاني. continue. finishing the installation. ثواني. حقيقة أول مرة أستخدم أو أحمل هذه التوزيعة أو هذا النظام، فقلنا نحمله ومنها نجرب، وأيضا ونعطي شرح عنه عن كيفية التحميل، فناخذها عصفور في حجر. فأي شخص عنده استعداد ليعمل شروحات يسوي شروحات ويتواصل معنا، وحنا راح ننزل شروحاته بإذن الله. أنا أحط continue بإذن الله، راح ننزلها بالقناة
والحقوق تبقى للشخص الشارح بإذن الله. ثواني أو بالأصح دقايق، قلنا ثواني صارت دقايق. بعدها يظهر كذا، ظهر معنا على طول بعد ما يتحمل أو يكتمل التحميل. ثم نضغط الخيار الأول، ثواني ويفتح معنا. شكله حلو حقيقة. خلينا نفتح شاشة أكبر. شكل التوزيعة ما شاء الله لقطة. ثواني بيفتح معنا. الدنيا ظلمت، الحين فتح معنا. أيوة حلو، يا سلام. أعطانا الاسم اللي حطيته، تكتب الباسورد، وراح يدخلك على الواجهة الرئيسية. أبديت، ما نحتاج أبديت. هذا هو شكل نظام تشغيل البارت. وإيش باقي؟ منيو، تيرمينال. أول مرة استخدمها. هذا هو التيرمينال. يعني نفس الأوامر حقتها، نفسها مشابه. نفسه. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ولا تنسوا الاشتراك في القناة. ولا تنسوا الاشتراك في القناة. وبإذن الله نحط شروحات أكثر على هذه التوزيعة، ونتعلم عليها حبة حبة بإذن الله، ونشرح لكم بإذن الله. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.